السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في وصفه جديده. دائما معنا مدام جليله السحتوتي اللي غتقدم لنا هذه المره وصفه اخرى اللي فيها ميكس شويش ديال سالي اي سكري، ووصفه اللي غادي نحضروها في دقائق اللي هي قليله. مدام جليله مرحبا بك مره اخرى. ميرسي بيان شمس. دونك بالنسبه للاغوسيت غادي نديرو اون غوسيت ديال الهربل اللي نورمالمون كنحتاجوها، نقدروا نقدموها اما في العشاء ولا في الفطور. وغير دابا بالنسبه للطيب كان العادي خصنا نسدو عليها تبقى طيب ساعه. هذا دابا حنا بالنسبه للشيف صغير غادي طيب لنا في وقت وجيز بسرعه. داكوغ، دونك شنو اللي غادي نحتاجو؟ غنحتاجو هربل اللي في الزكتو. بالنسبه للمشاهدين اللي ما كيعرفوش شنو هو هربل، واش يمكن لك تشرحي لهم شنو هو؟ الزرع مفسخ ولا تنقولوا الزرع مهرس. هو نوع بحال نقول لك قطنيه ولا شي حاجه. هو المهم هذا زرع غير هو الزرع مهرسينو ودايرينو بحال هكا. هذا داكوغ، دونك سبق درتي فيه الماء؟ درت في الزكتو في الماء البارح في الليل باش دابا غادي هاد السالاديه هذه كتساعدنا. علاش؟ لان بحال حتى بالنسبه للابلي راه كنوجدوه فيها. فعاود باش غنمشيو نشريو ابلي مثلا كيدير تيقام علينا غالي، كنشدو كنمشيو نشريو الزرع، كنجيبوه كنفزقوه بالماء طايب بحال هكا. اليوم في الليل كنفزقوه على غدا ثاني كنوض الصباح كنبدل له الماء، كندير له ماء اخر سخون، وفي العشيه كنستعملو. كنقدر نخدم به دا سالاد، نقدر نخدم به بزاف، نديرو مع خضيره مع خضيره مشحره. دونك لا sauteuse elle est déjà préchauffée. غنديروه بهاد الميها ديالو اللي كنت مفزقاه بها البارح، وغنسد ندير شويه د الملح وغنسد عليه. وغنسدو عليه حتى يوجد. شحال لازمو ديال الوقت تقريبا شي نص ساعه. داكوغ، حنا غنشوفو منين نسالي ونقولو تقريبا شحال خدا لنا هاد الوقت. وكتفضل انك تستعمل معاه لو كوفركل اونفير اللي غادي يعطينا بلوس دو جو. بيان سور. وعاد منين نساليو غادي نزيدو هاد لي زانغريديون. انا بالنسبه دخلت هنايا لان كاينين الدراري اللي ما كيبغيوش هربل، وكاينين الدراري اللي ما كيبغيوش الفاكهه. الوغ ملي كنزيدو معاها هاد شويه الشريحه، شويه التمر الكركاع، اللوز مشمش يابس مقطع، غندير معاهم حليب بريسيما، وغندير شويه نيسلي بور سكري. داكوغ صافي هادو هما هادشي اللي دونك من بعد ما كيدوز المده ديال 30 دقيقه كنرجعوا نضيفوا لي زانغريديون الاخرين اولا المقادير الاخرين. سي بيان سا. يمكن هنايا 30 دقيقه حتى 20 مينوت. حنا غنشوفوا وين فوان هذا ونقول شحال استغرق ديال الوقت في الطياب. تري بيان. دونك اونتر طون على ما توجد لنا لا ريسيت ديالنا غادي نقدموا لكم مجموعه ديال العروض اللي يمكن لكم انكم تستافدوا منهم دائما، وان بارتيكولير غادي نهضروا على لي زارتيكل ولي زافونتاج ديال لي زارتيكل والامتيازات اللي كيقدموهم لينا في حياتنا اليوميه. دونك مع مدام جليله غادي نشوفوا مع بعضياتنا نوفيل غام اللي هي لا غام الوها اللي كتمتاز بلا كولور، لي كولور اللي هما رائعين اللي فيها واللي كيجذبوا الانتباه في اول ما كتشوفهم. دونك لا غام الوها اللي عندها استعمالات متعدده واللي غنكتشفوهم مع مدام جليله. بالنسبه لي بول الوها هما راه تيدويو على راسهم. هانتوما شوفوا لي كولور فيهم تبارك الله غزالين، وحتى لا فورم ديالهم جات استيتيك، عندها واحد الشكل زوين. وبارمي الاستعمالات ديالهم بعدا يسون هيرميتيك، كيحافظوا لنا على الشباكيه، على صفوف رمضان. دابا رمضان جاي وداكشي، هاد لا كاباسيتي هادي غتنفع بزاف سورتو بالنسبه للشباكيه وبالنسبه للصفوف، وكتحافظ على الصفوف كيبقى زوين والشباكيه ديالنا. وعاد تيليق حتى لو ديسير. انا واحد لا كليونط خداتهم من عندي قالت لي كنستعمل فيهم الديسير، قالت لي كيبقى لي الديسير غزال. كاين الدسر اللي كتدخلوا الثلاجه وكاين الدسر اللي ما كديروش في الثلاجه. قالت لي ورغم ذلك قالت لي كيبقى ليا اون دوغي كبيره. قالت لي زعما كترحم ليا الوالدين على قبلهم اللي خداتهم من عندي، وراهم زعما كينفعوا بزاف.
من بين الامتيازات اللي كاينين في لاغام الوغا هي عندنا دي كاباسيتي ديفيرون دونك لي كاباسيتي متنوعين كيف ما كنعرفوا وكيف ما تعودنا على ان دائما خاصنا نحترموا الكميه مع لا كاباسيتي ديال لو بول الكميه اللي غادي نحطوا فيها خاص تكون متوالمه مع لو بول اللي غادي نحطوا فيه دونك الا قلالنا الشباكيه وخلالت لنا الصفوف من لا غراند كاباسيتي كلينا اننا نقصوا حتى كتبقى لنا اخر كونتيتي اللي عندنا دونك لاغام الوغا سي parmi les plus belles gammes اللي tu peux voir كتمتلك لو ميلونج ديال لي كولور رائع دونك فرصه ان الناس يستافدوا منهم دونك من بين لي زارتيكل اللي حتى هما رائعين واللي ضروريين في لا كويزين سي لا غام مودولار لا غام مودولار كيف ما كنشاهدوا ها هي قدامنا في لو بلاكار دونك مدام جليله تقدمها لنا سيل فو بلي هاد لي مودولار باش كيمتازوا بعدا عندهم 12 اوفرتور باش كنحلوهم نسدهم عندنا وحده كبيره وحده صغيره بالمره الا بغينا اون كونتيتي صغيره كنجبد تنحلوا هذه بغينا شي حاجه بغينا نجبدوا اون كونتيتي كبيره كنحلوا هاد لا بارتي كبيره وكاين هاد الشريجم اللي كيبين لينا شنو دايرين حنا في الداخل نورمالمون حيت دابا من لي بواط الاخرين ما كتبقايش عارفه شنو عندك واش قهوه واش زعتر واش قرقاع واش لوز واش هاد الشريزم كيسهل ودو بلوس دابا مثلا انا دايره هنايا مثلا القهوه مثلا ملي كتبقى لي لا مواتشي ولا لو انكار كنعرف بان راه قريبه تقاده ليا تنمشي عاوتاني باش كنمشي كناخذها وفي لو مومون اللي كتحلي لو بلاكار ما كتبقايش تقلبي شنو هنا باين لك هنا مثلا دايره اللوز هنا دايره قرقاع هنا دايره عطريه مثلا هنا كيبان لك ما كتبقايش دايخه جبدي هذا هاد لا فينيتر هذه اللي دايرين زويونه لان كتبين لينا شنو كاين لداخل في هذا و ايطونش تاهم ايسون هيرميتيك بلوتو ايطونش هيرميتيك كيحافظوا لنا على لي اي برودوي درناه فيهم راه كيحافظوا عليه دونك من الامتيازات ديالهم انهم سي دي بواط ترانسليسيد دونك هادشي اللي كيلعب دور كبير في المحافظه على لي فيتامين ديال المأكولات ديالنا او المنتوجات ديالنا عندنا دي كاباسيتي اللي هما متنوعين ومختلفين كيف ما سبقت وشرتي باللي لي فونيتر سون امبورطونط بهذه الطريقه غادي نتفادى اني نحل ونسد لابواط ديالي بزاف ديال الوقت شوز كي بيرمي اني نحافظ على لا كاليتي ديالها وعلى الطراوه ديالتها مده اطول واهم حاجه كيف ما لاحظنا بلي لو بلاكار ديالنا il est très bien rangé donc chose qui nous permet اننا كنستهلكوا المنتوجات ديالنا بطريقه اللي هي ابسط واسهل بحكم ان كل بواط كنشوف الانتيريور ديالها و لو كونتوني ديالها اوتوماتيكمون كنمشي لا بواط كونسيرني ديريكتومون دونك لا غام موديلار يمكن لكم انكم تستافدوا منها وغادي نشوفوا مع بعضياتنا ان اوتر ارتيكل اللي هي لا جار يونيفرسيل اللي هي محبوبه مدام جليله واللي غادي تقدمها لنا لي جار تا هما كنقدروا نديروا فيهم بزاف د الحوايج من ضمنهم دابا وقت الزيت تنديروا فيهم زويته بلديه لان هما ما تيدخلوش الاشعه ديال هي نورمالمون الزيت ما كتبغيش الاشعه تدخل لها لداخل دونك لا ماتيير باش مصايبين ما كتخليش الاشعه تدخل لداخل الزيت اذا الزيت تيبقى نت وكنقدروا نديروا فيه بزاف د الحوايج من ضمنهم مثلا الزيتون مرقد او الحامض مرقد او نديروا فيهم مثلا القطنيه مثلا شرينا مثلا حمص بكثره او شرينا عدس او لوبيا كنديروا فيهم كيبقاو مزيانين حاجه وحده اللي ما تيبغيوهاش وما كنبغيوش خصناش نديروها فيهم هو الطحين فورس اي حاجه يمكن دير فيهم كاطو مملحات بيستاج لوز قرقاع الا الطحين لان الطحين كيبقى يتنفض كيبقى يسد لينا هاد لي جوان مع الوقت ما كيبقاش يتسدوا لنا مزيان داكوغ دونك بحكم ان لارتيكل كيتكون من جوج ديال الاجزاء اللي هو لو ريسيبيون بلس لو كوفركل ديالو دونك يمكننا اننا نحافظوا على مجموعه كبيره ديال لي زاليمون فيه بويسكو سي ستامبول اللي هو ستان ارتيكل اللي هو هيرميتيك ايطونش دونك يمكن لنا اننا نخزنوا فيه اشكال متنوعه ديال المنتوجات كيف ما سبقت وشرتي بويسكو حنا في لا بيريود ديال الزيت في لا بيريود ديال الزيتون سي لا بيريود ايديال
هي اللي تستافدوا من لي جار يونيفرسال افيك لي ديفيرونت كاباسيتي ديالهم باش نحافظوا فيهم ونخزنوا فيهم هاد المنتوجات اللي كيكونوا اون بلان سيزون. ميزا بار سا كيف ما سبق وشفنا في لاسامبلي اللي فاتت افيك مدام ربيعه حضرات لنا خزنات لينا بلوتو فيه في لي جار الخليع. دونك حتى نتوما يمكن لكم تستافدوا من هاد الوصفات وهاد لي زاستيوس باردون اللي كنقدموهم لكم باش حتى نتوما تكونوا كتستعملوا لي برودوي بطرق اللي هي الصحيه والطرق اللي خاص تستعملوا بهم. دونك تو دو سويت نرجعوا نشوفوا لا ريسيت مع بعضياتنا. داكور نشوفوا. جو بونس كو لين توجد. دونك تبارك الله ديجا تلقات كميه ديال الماء اللي هي مهمه. كميه الماء ونفخ شويه حتى هو ما خدا لو فوليوم. خدا لو فوليوم. دونك غنزيدوا الحليب باريسيما. ندير بعدا شويه ديال الشريحه شويه ديال المشماش مقطع. اللوز غتخليه بصاينه ولا غادي اللوز غادي نهرمشو في الميني توربو. بالنسبه للكركاع والتمر غنديرو من الفوق. دابا غندير الحليب اللي هو حليب مركز وهي مازال كطيب باش غير شويه طلع غير هي وصافي. راه ما خداش لنا الوقت اللي قلنا قبيله نص ساعه. بوغ الحلاوه ندير هذا نيسلي باش ما نديرش السكر. ندير نيسلي في بلاصتو شي جوج معالق باش يعطي الحلاوه. اللي ما بغاهش حلو ما يديروش. نحركو باش يندمج. دابا الدراري بالسيف عليهم ياكلوا هاد لي فروي سيك وياكلوا اللي ما كيبغيش الشريحه اللي ما كيبغيش. كتضيف له من الفوق التمر ديكوراتيف ولا غير نزوق به التمر وهي مازال كطيب؟ لا غير لما غير طفي عليها غير طفي دابا راه صافي. داكور دونك ما تحتاجش لا ديكوراسيون. يقدر الواحد كل واحد يدير اللي بغا. كيبقى داكشي غير ديكوراسيون كل واحد وكي كيتفنن. ناخذ اللوز نديرو حتى هو ندوزو في الميني توربو. باش نوريكم هذه راه نيت حريمه. لا بغيت نزيد شويه نهرمشو غنزيد نهرمشو شويه وصافي. دونك كتزيد دافو من الفوق حتى هو ديكوراتيف. هي ملي غتجي تهزي راه ضروري تهزي من كل حاجه في لو مومون ديال ملي تبغي تهزيها. غادي تهزي شويه من التمر غتهزي شويه من الكركاع. دونك كتجي في الاغلب وجبه حلوه. اللي ما بغاش الحلاوه ما يزيدش غير نيسلي هو اللي صافي كيعطي المذاق هو اللي كيعطي الحلو صافي. وبالنسبه لي فروي داكشي راه فيهم الحلاوه ديالهم طبيعيه. دونك هذه هي الوصفه ديال اليوم اللي قدمناها لكم وقدمتها لكم en particulier مدام جليله. j'étais très contente de vous recevoir aujourd'hui ونتمنوا ان الوصفه تكون نالت اعجابكم ونعطيوكم يجربوها ويشوفوها كي جات. ومع الشيف صغيره كتسهل الطريقه ديال الطياب ديالها نورمالمون كنبقاو هازين الهم ليه كيفاش غادي ياخذ الوقت ساعه باش كنطيبوا اما في الكوكوط اولا في الطنجره العاديه. مع الشيف صغيره انت تبارك الله وقيله ما فايتاش 30 مينوت لا وصفه ديالنا واجده. دونك كنشكرك مره اخرى مدام جليله على الاستجابه للانفيتاسيون. وان شاء الله نشوفوك معنا في الاسابيع القادمه في وصفات جداد وفي تقديم منتوجات جداد. دونك كنعطيوكم موعد نهار الاثنين نهار الثلاثاء مع 7:30. دونك restez connectés et suivez-nous sur les pages officielles.